السلام عليكم، معكم ياسين علوشي، make-up artist professionnel، 10 ans d'expérience. هذا المجال هذا كاينين بزاف ديال الناس اللي كيشوفوه بواحد الطريقة مختلفة على اللي كنشوفوه بها حنايا، وهذا الشيء اللي كيخلي بزاف اللي باغيين يدخلوا لهذا الميدان هذا كيكون عندهم واحد التخوف. هذا الميدان هذا هو ميدان اللي كبير بزاف، كل نهار كاين الجديد، كل نهار كاينين الناس اللي كيلتحقوا بهذا ال domaine هذا، ومنهم واحد الفئة ديال الناس اللي كتكون عندها غير هواية وشغف بهذا الميدان وباغيه تدخل له، ولكن كيكون عندها بزاف ديال المشاكل وبزاف ديال الاسئلة اللي كطرحها في بالها، وهذه المخاوف هي اللي كتخليها دائما كتبقى في نفس المستوى ديالها وما كت avancer ش لقدام. ومنهم اللي كيطرحوا بزاف ديال الاسئله، اللي منهم كيفاش غادي ندخل لهذا ال domaine هذا، كيفاش غادي ندير بلاصتي وانا يلاه مبتدئ، كيفاش غادي نخلي هذا ال domaine هذا من هواية يولي حرفه ونقدر ندخل منه فلوس ونزيد نطور بهم راسي. الا كنتو باغيين معلومات اكثر على هذا الميدان هذا، ما عليكم الا اتصلوا بنا على الخاص ولا على الارقام اللي غادي ت afficha في الاخر ديال la vidéo، وغادي تلقاوهم حتى في la description. شكرا لكم بزاف ومرحبا بكم.